السلام عليكم، ça va؟ اخباركم؟ كلشي بخير؟ معكم غيتا، مرحبا بكم معايا في كوزينتي. هاد المرة هادي غنشارك معكم اول روتين ديالي من بعد السفر. هنا راكم عارفين فاش كنكونوا مسافرين راه كنجيو ما كنلقاو حتى شي حاجة في الدار، donc حاولت نصور معكم لقطات ديال نهاري. اول حاجة دزت بعدا هي ال marché، تقدينا شوية ديال الخضيره. كما كتكونوا عارفين، قبل ما كنسافروا كنخويو الثلاجة باش ما كتبقى فيها حتى شي حاجه، وفاش كنرجعوا راكم عارفين donc ما كتكون حتى شي حاجة في الثلاجه. هنا كنحاول نشارك معكم شنو خديت. خديت شوية ديال البطاطا، بصله، مطيشه، المهم كلشي ما بين dessert، ما بين خضره، كلشي. هنا قبل ما بغيت نستف داكشي في الثلاجه، donc حاولت نمسحها شوية بالماء والخل. حاولت نمسحها هي الاولى من حيث نرد فيها داك الشيء، اللهم تكون زعما محطوط كلشي على النقا، باش ما نعاودش انا كل مرة à chaque fois نجيب شي حاجة ولا خاصني نعاود نمسحها. donc مسحتها مزيان، حاولت نرد لها داكشي اللي déjà كان فيها، سمينه، زيتون، داكشي اللي déjà كان. هنا اول حاجة بديت بها هي مطيشه، donc حاولت نقادها في الشبيكه ديالها. باش تكونوا عارفين، انا راه ما كنغسلش الخضرة فاش كنجيبها. كاينين شي عيالات كيغسلوهم، انا لا. donc انا شنو كندير؟ كنجيبها، اللي خاصو يبقى في الشبيكه كنخليه في الشبيكه، اللي خاصو يبقى في الميكه ديالو كنخليه. هنا هذوك المجورات ديال الثلاجة كنت هما غسلتهم مزيان ونشفتهم. Après خديت ها ما كنوريكم خيزو، كريعه، باربا. هادوك شتي هاد الخضرة كامله، الميكات اللي كان كيجيبهم ليا راجلي فيهم كنخليهم فيهم، ما كنبدلهم حتى شي حاجه. Au fur et à mesure انا كنبغي نطيب له شي حاجة وانا كنجبد، صراحة لا ما كنغسل حتى شي حاجه. صافي، هنا فليفله حتى هي، الدنجال. انا ما عرفتش واش كلشي بحالي ولا، ولكن دائما كيجيب لي الخضره، كيجيب لي الله المجر يكون فيه الخضرة اللي كتجي مع بعضياتهم، مثلا فلفله، الدنجال كيكونوا بوحديتهم، هذا خيزو، قريعه كتكون بوحديتها. المهم انا هكا كنستف. صافي، هنا حاولت اني نوريكم، عرفتي كل حاجة حطيتها في بلاصتها، كل حاجة مستفه، واحد الراحة نفسيه. هنا دزنا حتى خدينا تقدينا ديك التقضيه ديال صراحة الله هي تقضيه ديال واحد 15 يوم نقول بحال هكاك، منها خمارات، هذا الطحين، خديت شوية ديال ال fromage râpé، surimi caché، داكشي ديال الفطور. هذا تا هو بغيت نشاركو معاكم، راه زوين بزاف، لقيتوه غير خدوه، كيصلح la salle de bain. خديت هادوك ديال les langues de chat، chantilly، confiture. هذه العطريه اللي كنشارك معاكم، دائما العطريه ديالي كناخذها من بيم، صراحة رائعة وكتجيني زوينة ومشدود عليها، وزعما كتكون في ميكه ديالها وكل شيء. خديت شوية الحامض، السوجه، خديت السكر، سميده ديال الحرشه، bien sûr الزيت حتى هو ديال 5 يترو، تيد حتى هو. المهم خديت، حاولت ناخذ كل شيء الذي يصلح ليا، ما بقاش عاد كنقلب لا هادي خصني لا هادي خصني. صافي، هنا دزت قاديت هادوك الشبيكات اللي كيكونوا في الثلاجه. هذاك الشيء ديال الفطور حطيته في الشبيكه ديالو بوحديتو، fromage، confiture، زبيده، كاشير، هذاك الشيء بوحديتو، وعاد الشبيكه ديال mayonnaise، les sauces، الحامض، sauce soja، عاوتاني هذاك الشيء بوحديتو. شوف، انا ما نكذبش عليكم، في الاول ما كنتش هكا bien organisée، يعني كان كلشي كيدير في الثلاجة وصافي. mais من بعد فاش وليت كل حاجة كنحطها في بلاصتها، كنعرف شنو ناقص شنو ما ناقص، ما كناخذش الحاجة جوج المرات. Parfois كتكون الحاجة عندي بقات فيها غير شويه، à ce moment-là صافي كنعرف راسي راه خاصني ناخذها عاوتاني. صراحة الله النظام زوين. كذبش عليكم، انا ما كنتش هكا، ولكن مع الوقت ومع صافي كتولي في دارك كل حاجة كتقضيها في بلاصتها، زعما كتولي في بهذا الشيء. صافي، هنا عندي حتى هادو ديال شوية ديال غليكوز وهذا و chocolat vermicelle، حتى هما في بلاصتهم. الزبدة الا بغيت ندير شي حاجة ديال les quiches وشي حاجة كنحطها. هاد les sauces هادو ديال الشوكولا وكراميل حتى هما في بلاصتهم. يعني une fois كتحطي شي حاجة في شي شبيكه مع بعضياتهم، كيولي باين لك اي حاجة بغيتي تجبديها كتولي باينة لك. صافي، هنا حاولت نرد الطحين والسكر والسميده الحرشه وداكشي. هانتوما باش تشوفوا، انا راه فاش كندير التقضيه ديال الشهر ولا التقضيه ديال 15 يوم راه كيكون déjà باقي ليا شي حاجه، يعني ماشي كاع كنوصل للتالي، حيت هذاك اللي كنوصل للتالي وما كيبقى ليا حتى شي حاجه، je suis obligée نمشي ناخذ شي حاجة غير من الحانوت، كيكونوا زايدين في الثمن. لا، ما كنديرش بحال هكا، كنمشي les grandes surfaces ولا مهم الهري ولا شي حاجه. ديك الساعات كناخذ 2 كيلو، 3 كيلو من الحاجه، parfois حتى 5 كيلو الا كنت غادي نستعمل الطحين بزاف، داكشي ديال lunch box ديال ولدي ولا شي حاجة اللي نقدها الفطور ديالو ولا ال goûter، راه كناخذ حتى 5 كيلو ديال الطحين. هنا صافي حاولت انني نخوي ديك الطحين في بلاصتو. من بعد حتى السكر حتى هو، صراحة الله السكر ما عمرو ما كيتسالى ليا، دائما عندي هذاك شوية هو اللي كيبقى ليا، حيت تبارك الله 2 كيلو اللي كناخذ في الاول ديال الشهر كتكفيني وكيبقى زعما الحمد لله وكيبقى شايط. حنا ما كان انا المهم في الدار ما كنستعملش بزاف سنيده. سنيده كنخليوها غير كيكه، شي حاجة غادي ندير هاد الحلوه، mais sinon كنستعمل بزاف هادوك les morceaux ديال القهوه، ديال السكر ديال القهوه، هادوك ملي كنستعمل بزاف. صافي كما كتشوفوا تسميده الحرشه حتى هي كانت عندي، donc خديت منها غير كيلو. طحين هو اللي خديت 2 كيلو، والسنيده خديت منها 2 كيلو، وسميده الحرشه غير كيلو. صافي هنا bien sûr راني جالسة كنوجد، mais en même temps ما نسيتش الغدا. هنا غنشارك معكم العديسه ديال ماما، عديسه رائعة صراحه. الله نهار تعلمت نطيب تعلمت هذه ديالها. كناخذ واحد الطنجره فيها، المهم انا غادي ندير عبار كاس ونص ديال العديسه. du coup خديت غير مطيشه كبيرة وحده، غسلتها، كنحكوها مزيان في المحكاك في الريوسه اللي كيكونوا كبارين. خديت بصيله حتى هي كبيره، حتى هي كنحكها مزيان في المحكه، بنفس المحكه زعما كنحك فيها البصله ومطيشه. ما كنمشي كنتكتكهم وماشي sûr، donc كيتحكوا كيعطيو واحد le goût زويون. صافي من بعد غسلت هنا العديسه. راه قلت لكم انا على حساب زعما هي في الدار هنا كندير كاس وكاس ونص هما اللي كندير. والمكون الرئيسي اللي كنضيف انا في العديسه وهي القريعه خضراء. عرفتي راه واحد البنه رائعه، عرفتي راه القرعة خضراء ولا القرعة حمراء راه كتجي فيها بنينه. ماشي كاع الناس كيستعملوها، ماشي كاع الناس كيديروا فيها، ولكن غير جربوها وردوا عليا في les commentaires، والله حتى كتجي رائعه. صافي هنا انا كنضيف شحال ما كان عندي ديال القرعه، حيت كنقول انا ولدي ما كياكلش ليا خضرة، و parfois ساعة ساعة ما كياكل ليا عديسه، donc كنقول نزيد فيها هذيك القرعه. هنا راه درت شي ربعه ديال القرعات، كندير كلشي في دقه وكندير كلشي يطيب باش ما كنحمقش راسي، وكنقطعهم كيف ما شفتوا، كنقسموا القريعه على ربعه. هنا درت حبات ديال الكنور، درت هنا معلقه صغيرة ديال قزبر مطحون، شوية ديال المليحه، شوية ديال معلقه صغيرة ديال الفلفله حمراء، معلقه صغيرة ديال الابزار ما تكونش عامرة غير شويه، ومعلقة صغيرة ديال الكمون حتى هي، شوية ديال الزويته. هنا راه كنت باقي ما عمرت القراعي ديال الزيت، donc من البيدون نيشان خويت شوية ديال الزويته بلديه، ونخلطو كلشي مزيان مزيان. انا راه عديسه راه parmi les plats préférés ديالي، كنصرعهم صراحة الله شكر راسو، كنصرعهم كتجي بنينه، surtout الا كان شي شوية ديال الاكريش ولا شي حاجة هي كتجي فيها رائعه. صافي هنا كنزيد قزبر ومعدنوس congelés بجوج بيهم كنزيدهم. صافي كنخلط كلشي مزيان. وباش نقول لكم انا هنا ماشي نيشان كنزيد عليها الماء، كنشحرها شي شويه، كنشحر ديك عديسه مع القرعه، كنشحرها وعاد ديك الساعات كنرويها بالماء وكنقاص عليها وكنخليها طيب على خاطرها. عرفتي ديك العديسه كطيب زبده. bien sûr انا اللي كيقول عدس كيقول ستيك ديال الدجاج. انا ستيك ديال الدجاج كندير فيه العطريه ديال الحوت، كيجي على le goût ديال الحوت، donc شوية ديال المليحه، شوية ديال الفلفله حمراء، شوية ديال الابزار، bien sûr الكمون حتى هو شوية شوية على حساب la quantité اللي عندكم. انا هنا كان عندي غير شويه، صافي درت غير شوية شوية من الحاجة في العطريه، وزدت شوية ديال القزبور عندي congelé. الثومه انا دائما كنستعمل هذه poudre، mais اللي عنده زعما الثومه طرية ممكن تحكوا واحد جوج فصوصه ديال الثومه. زدت شوية ديال الحامض، هذيك القريعه صغيرة حتى هي كناخذها من les grandes surfaces، كتجيني ساهله. parfois ما كيكونش عندي الحامض، هذيك كتجيني زعما صراحة عملية وكتجيني ساهله. صافي وخليتهم يترقدوا حتى الوقيته اللي بغيت نتغدى، وعاد ديك الساعة قليتهم مع عديسه وحطيتهم. صافي هنا دزت نقاد المجرد ديال العطريه. هادو القريعات اللي عندي غسلتهم مزيان، خليتهم يستقطروا، من بعد نشفتهم مزيان بمنديل. حاولت انني نرد هذيك العطريه اللي déjà وريتكم في la vidéo اللي كناخذ شوية ديال الفلفله حمراء، الابزار، كمون ومليحه. عرفتوا انا الاكثرية العطريه اللي اللي كتسالي ليا عندك هي الابزار، فلفله حمراء وسكينجبير، هادو بثلاثه. الكمون ما كيتسلاش ليا دغيا صراحه، وحتى الخرقوم ما كيتسلاش ليا دغيا، mais فلفله حمراء والابزار كيتسالاو ليا. صافي هنا حتى هاد مليحة صراحه، حتى هاد مليحة هادي زوينه، عرفتي ما كتكون ماشي غليظة، رقيقه وتا هي بنينه. صافي حطيتهم هنا، كانوا عندي غير هادو اللي كانوا تسالاو ليا، وسكينجبير والخرقوم كانوا باقيين ليا، donc القريعات كانوا باقيين ما غسلتهم حتى شي حاجه، حيت déjà فاش كنت جبت la dernière fois غسلت كلشي، donc كان باقي ليا هذا الخرقوم، حاولت غير نضيف عليه ديك ال sachet اللي خديت. سكينجبير حتى هو ما زعما كان باقي ليا شي شويه، زدت عليه. عرفتي هاد العطريه هادي انا كنفضلها على ديك العطريه اللي كتكون عند العطار. كتكون عند العطار soit خاصك تسناي باش يطحن ويغربل لك باش عاد يعطيك، sinon كتاخدي هذيك اللي معريه عنده. انا ما كتعجبنيش، ما كنعرف شنو عنده، شنو دايز عليها، شنو هذا. donc كنفضل هادشي مشدود ناضي، ما كنحمقش كاع راسي. donc كنجي كنحل الميكا وكنخوي في القريعات. هنا دزت نمسح المجر ديال العطريه فين غادي نحط داكشي. عرفتي راه كل مرة صراحة كنحيد مجر، كنحيدو عليا، كنمسحو، كنقادو، حيت باش ندير كلشي في نهار واحد صراحة الله كنعيا. donc هنا بديت او ما بديت هو بالمجر ديال العطريه parce que هو اللي كيترون دغيا. صافي هنا دوك القريعات اللي درت في الاول راهما ديال اتاي والقهوه، كانوا درت الاخرين وهادو خليتهم زعما قرابين ليا، نقدر ندير نحتاجهم لحاجة اخرى. صافي هنا ديك الشبيكه هي اللي كنحاول نديرها في المجر باش ما كيتوسخش ليا المجر دغيا. كيبقى خصني غير نهز غير الشبكة ديك الساعات، غير نمسحها ونشفها ونعاود نرجع العطريه فيها. و bien sûr المجر كنحاول ندير فيه ديك الميكا باش كي protéger شي شويه، ما كتبقاش زعما ما كيتوسخش هو. صافي هنا حاولت نرد العطريه. هذا المجر هو اللي كيكون قريب ليا للبوطه، donc العطريه كاملة قريبه له. هذا القرفه، هذاك اللعيبة شو سميتها، سودانيه، الزعفران، شعره، مهم كاع اي حاجة كنقدر نستعملها كتكون قريبه في ديك المجر. صافي هنا حتى كانت الزيت البلدية والزيت الرومية القراعي ديالها كانوا خواو، donc حاولت نعمر القراعي. هنا قرعه وحده كنعمرها نصها بالزيت البلدية، puisque كنبدا بالقرعة ديال الزيت البلدية هي الاولى، donc كنعمر الاولى غير النص، و كنعمر هذه الثانية الصغيرة كنعمرها على وديت الفطور، ولا parfois كندير لولدي باش كيفطر زويته بلديه و fromage، غير صغيرة ومطوره، وكنخليها حتى هي غير قريبه ليا. هذه 100% زيت بلديه، والاخرى الكبيرة كنخلطها صراحة لان ما كنطيبش غير بالزيت البلدية زعما بوحديتها، كنخلط ما بين زيت البلدية والزيت الرومية، وعاد كنجبد ديك الساعات البيدو ديال زيت البلدية، donc كنعمر هذاك القرعة الاخرى هذيك كاملة كنديرها زيت البلدية القلي، ولا بغيت نشحر شي حاجة donc كندير غير زيت الرومية، pardon، كنعمر غير زيت الروميه. صافي عمرت هذيك القرعة كامله، وحده مخلطه ما بين البلدية وحده 100% روميه، وهذيك الصغيرة ديال ال air fryer حتى هي كنعمرها. هنا راه ما نسيتش نوريكم العديسه ديالي، شوفوا كي جات. ضروري خاصكم تخليو ليا commentaire الا وصلتوا la vidéo حتى لهنا، تخليو ليا commentaire على عديسه. راه كتجي معلكه، كتجي مريقه ديالها واقفه، القريعه طيبه، عاطيه واحد le goût رائع. وهنا شاركت معكم حتى كنت déjà غسلت كبيده و brochettes ديال الدجاج وفخيضات، جبتهم حتى هما مع التقديه، du coup كلشي تغسل، حطيتهم في الميكات اللي كيتخشاو نيشان في ال congélateur. المهم حاولت في هاد la vidéo نشارك معكم شوية شوية كي داز نهاري من مورا ما جيت من السفر. كنتمنى la vidéo اللي شاركت معكم تعجبكم، وتخليو ليا commentaire ات بحالكم زوينين وتبارطاجيو la vidéo. شكرا بزاف، مع السلامه.